اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك
وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم
اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا
وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر أموالنا وبارك لنا فيما رزقتنا